ربنا لما اتكلم على اسباب التمكين في الارض، والتمكين انا شايف ان احد معانيه هو ان انت تعمل اللي انت عايزه. اتكلم على حاجة مهمة جدا، وهي قاعدة لو انت خدتها في حياتك هتقدر توصل لكل اهدافك. وانا جاي بس افكرك بيها واخليك تبص ليها من زاوية تانية. يمكن اما بصيت ليها بالشكل ده ساعدتني ان انا احقق حاجات كتير في حياتي. واتينا من كل شيء سببا فاتبع سببا. ربنا لما اتكلم على التمكين اتكلم على ان الشخص نفسه بيتبع الاسباب، بياخد باسباب الرزق، بياخد باسباب السعي، بياخد باسباب النتيجة، بينزل كل يوم يعمل اللي عليه. فلو انت عندك حاجة معينة عايز تعملها خد بالأسباب، وما تفكرش إن الأسباب ممكن تكون كبيرة أو لازم تبقى حاجة ضخمة علشان تحقق حاجة كبيرة. لأن ربنا دايما إما بيتكلم على الرزق قال من حيث لا نحتسب. فأنا جاي أفكرك إن أنت لو عايز تحقق حاجة خد بالأسباب. لو عايز تلاقي وظيفة انزل دور على شغل، لو عايز تعمل مشروع كبير ابدأ بحاجة صغيرة، لو عايز تحسن من جودة العلاقات في حياتك ابدأ اتعلم عن العلاقات وطور في الموضوع ده، لو عايز تطور من تفكيرك ابدأ اقرا كتاب او حتى اقرا معلومة. خد بالاسباب اللي هتوصلك للنتيجة، لانك مش هتوصل لو انت ما سعيتش، لو انت ما اجتهدتش، لو انت ما حاولتش، لو انت ما فكرتش. فربنا اما قال لنا واتيناه من كل شيء سببا فاتبع سببا كان عايز يعلمنا ان احنا ناخد بالاسباب اللي في الدنيا، ونخلي كل تركيزنا على ان احنا نعمل اللي علينا. وما بنعمل اللي علينا ربنا بييسر لينا بشكل او باخر اللي احنا ما كناش نقدر نعمله، بيفتح لك ابواب ما كانتش في الحسبان، بيساعدك ويبعت لك ناس تقف معاك، بيعمل حاجات كتير ما كانتش في بالك ولا هتكون في بالك، بس اما انت تخلص رصيد المحاولات اللي موجودة عندك. فانا جاي اقول لك النهاردة خد بالاسباب، وايا كان الهدف اللي انت بتفكر فيه دلوقتي وحاطه في دماغك وعايز توصل له، سواء كان استثمار، سواء كان مكسب فلوس معينة، سواء كان حاجة بتدور في بالك، خد باسباب الوصول ليها واكيد هتوصل، لان وعد الله حق. ولو عايز تشوفني تاني ممكن تعمل فولو وتتابعني في سلسلة فيديوهات البصيرة اللي هدفها تساعدك تتعلم معلومة بسيطة من الدين بتاعنا تساعدك في أهدافك.